السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. اليوم بتوفيق من الله تعالى تمكنا نقربكم من هذا العقار اللي هو عبارة عن immeuble R+2، تيتكون من 6 ديال الشقق متتبعينا. والشقة الأولى اللي مازال متوفرة في الطابق السفلي هي هذه اللي تكتشفوا فيها حاليا. المساحة ديالها 92 متر مربع، تتكون من صالون، جوج ديال الغرف، جوج ديال الحمامات، séjour، مطبخ و la cour. والثمن ديال هاد الشقة 640 ألف درهم قابلة للنقاش. وبالنسبة le premier étage مازال واحد الشقة اللي مازال متوفرة، و le deuxième étage باقيين جوج ديال الشقق. المساحة ديال les appartements اللي كاينين في le premier étage 86 متر مربع، كذلك بالنسبة لل deuxième étage نفس الشيء 86 متر مربع، والثمن 680 ألف درهم بالنسبة le premier étage، و le deuxième étage 670 ألف درهم قابلة للنقاش. وعندهم سطح خاص، يعني كل شقة عندها سطح خاص بها. ومرحبا بالجميع اللي بغى مزيد من المعلومات ما عليه الا يتواصل معنا في الخاص. نخليكم تكملوا وتكتشفوا الشقة اللي كاينة في le premier étage. ومرحبا بالجميع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.